السلام عليكم. ازيكم يا متابعين قناتي 147؟ اولا، كل سنة وانتم طيبين بمناسبة شعبان وبمناسبة ان رمضان قرب. وكمان متشكرة ليكم جدا ان انتم ما زلتوا مشتركين في هذه القناة اللي النشاط قل فيها لدرجة كبيرة. هذا الفيديو مش عن الافلام ومش عن الاخبار القديمة ولا الافلام القديمة. هذا الفيديو هو تجربة شخصية ليا، هدف منها ان انا انصحكم بحاجة. يا عزيزتي المشتركة ويا عزيزي المشترك، طول ما انت في حياتك بتنام كويس بدون دواء، بتاكل كويس، يعني انت بتاكل وجسمك بيحرق الاكل كويس، فانت في نعمة كبيرة من الله. وما تحرقش دمك لأي حاجة تانية والله، يعني عشان البارد بيفضل بارد يعني بعيد عن اي شيء. لو انت اتحرقت دمك لظروف يعني خاصة في حياتك او عامة او اي شيء، ما حدش هيفرق معاه ده يعني، وانت اللي هتشيل ده بعد كده صحيا وكده يعني. مش معنى كده بقول ان الانسان يعيش في رفاهية مش حاجة مهمة، لا دي حاجة مهمة يعني، بس الصحة ثم الصحة ثم الصحة والله يعني. بالصحة تقدر تعمل اي حاجة، تقدر تقوم وتنام كويس وتشتغل وتقدر تمارس شعائر دينك، يعني حتى لما تكون صحتك كويسة. يعني دي من الحاجات اللي انا كنت مقصرة فيها والله. اعمل قيام الليل كتير كده يعني، اعمل الحاجات دي لما تكون صحتك مقدراك. انا من 14 مايو اللي فات يوم الزلزال، ولأسباب لا يعلمها إلا الله تعثر نومي وتأرق، وأصبحت ما بنامش إلا بدواء ما، طبعا مش هقول اسمه. الدواء ده طبعا موصوف لي من طبيب أكيد يعني. هقفل بس عشان الأذان وأكمل لكم أنا تاني. فالمهم بقينا بناخد الدواء، الكلام ده من شهر 5، وحاولت أسحب الدواء، يعني الدكتور قال لي على دواء تاني بس ما استريحتش عليه، ودينا بنحاول اهو. ويوم ننام كويس، يوم يطلع 3 ساعات، يوم 4 ساعات كده يعني. فالمهم في وسط كل ده بحس دايما بقى جوع شديد، جوع بدوخة بدوخة بدوخة. فبرضه قلنا نروح للسيد الأستاذ دكتور البطن. قلت ربما الدواء ده اللي هو اتوصف لي عشان النوم بيأثر يعني على شهيتي مثلا وكده. وانا والله يعني مش وياريت مثلا بطلب ديليفري وكده يعني، والاكل العادي بس. حتى يعني سبحان الله مش باكل باستمتاع، استغفر الله العظيم. يعني الواحد بياكل عشان جعان وتعبان وكده يعني. ودي يعني طول ما انت بتاكل وجبتك يعني ان كانت والله العظيم استمتع بيها، مادام بتفرح بيها كده وبتاكلها بصحة. فالمهم يعني رحت لهذا الدكتور، وللأسف يعني هو أنا بطلب منه إنه يمشيني على نظام أكل صح، أكل إيه وأشرب إيه، لأن أنا فوجئت إن وزني وصل حوالي 102 كيلو، يعني كنت 87 ل102. والله الفكرة مش فكرة يبقى شكلك حلوة أو حاجة، يعني الواحد خايف على صحته برضو، لأن أنا عارفة إن الإنسان لما إن الإنسان لما وزنه بيزيد يعني بي ده بيكون له حاجات. دخلت للدكتور بقول له جرب معايا نظام غذائي، فعلى طول من قبل ما دواء كذا كذا لسد الشهية. يا سيدي الفاضل، يعني طب ما تجرب بنظام غذائي يا حاج، شوف ايه بيشبع. وطبعا الكلام الرسمي يقولك اصل هي مواد طبيعية. طب ما لو مواد
طبيعية أشربها، أعشاب طبيعية أشربها يعني. فالمهم فبقول له والله مش مناسبني. يقول لي النظام هيفشل. طب يا سيدي جرب معايا، ولما اجيلك انا ست فاشله اديني الدواء. فيقول لي طب ما انتي اصلا وافقتي بالدواء الاولاني اللي هو خطير جدا وخوفني منه ومش عارف ايه، ويقول لي خدي بالك بعد كده هنحتاج الحقن ويا رب تشتغل ومش عارف ايه. والله رجعت منه اليوم ده يعني معيطة، ومعيطة في مكان التحاليل ومش عارفة انام، وتخيل تبقى خايفة تاخد الدواء. فبقول لكم في يومها بالليل باخد الدواء اللي هو لو ما خدتوش هتنام، وانت خايف من الدواء الخطير اللي هو بيقولك عليه يعني. وكل لقمة بتاكلها بقى انت خايف منها ما تحسب اللقمة. ولسه هندور على دكتور تاني يسمع كويس وما يكتبش سد شهية وخلاص. لا حول ولا قوة الا بالله. بس بقى ده يترافق مع ظروف يعني اجتماعية تانية فيها مشاكل، وانت بقى مش طايق شكلك في المراية. هدومك ما بقتش مقاسك يعني أنا حاليا لا امتلك الا اسدال واحد مقاسي عشان اعرف انزل بيه، وبحاول مع ال يعني لا امتلك الا اسدال واحد مقاسي يعني. وما عندكش نفس بقى يعني تروح تجيبي ايه وانت شبه البالونة في المراية اساسا، ونفسك الفترة دي ما تستمرش، فبوسع فستانين تانيين عندي. فتروحي بقى بتحطي سمكة هنا وسمكة هنا، كل موضوع كل الخياطين يعرفوه يعني. لا مش مستصغرين الشغلانة يعني. فانت مخنوق على كل الأصعدة ومكتئب، نومك بايظ وأكلك تعبان بس الحمد لله احنا أحسن من غيرنا برضو يعني. بس أنا أطلب هذا الفيديو أي حد يشوفه يدعي إلى مها بنت مجدي وأميمة إن هي ربنا يرد لها صحتها بحيث تقيم صلواتها الخمسة كده على رجليها زي الفل، وتزيد بقى كمان وكمان وكمان. بس بقى وتصوم رمضان الجاي تكون صحتها حلوة، ميكونش فيه تعب أو مشاكل أو كده يعني. بس يعني بس ده كل اللي أنا طالباه منكم يا متابعيني الأعزاء 147. يدعولي كتير ان انام كويس وصحتي ترد كويس، انام من غير دواء وما اقلقش من تحاليل وما ادورش على دكاتره، وما اقعدش افكر هلاقي الدواء في الصيدليه ولا مش هلاقي الدواء في الصيدليه. وربنا يا رب ما حد يعني يكتب عليه بالتعب خالص خالص يا رب ابدا. بس باي باي.